بيان. دونك سادسا غنتعرفوا على خوارزمية أوكليدس. اوكي دونك سادسا خوارزمية أوكليدس. اوكي يعني الغوريثم دوكليد. اوكي الغوريثم دوكليد. بيان. دونك شنو هو الهدف من هاد الخوارزميه وفاش كتفيدنا؟ دونك يعني التطبيق ديال هاد الخوارزميه لتحديد البي جي سي دي اولا القاسم المشترك الاكبر. بيان باش نفهموا نعطيو بعدا المبرهنه، نعطيو البرهان ديالو، عاد من بعد نعطي الخوارزميه. اوكي بيان. دونك فاش كندوي خوارزميه يعني شي حاجه اللي كنبقى نعاودها، يعني لا الغوريثم كنبقى نعاودو تو سامبلومون، يعني شي حاجه كنبقى نعاودو تو سامبلومون. هو المعنى ديال الخوارزميه. بيان. أوكليدس بيان سور هو العالم ديالنا. اوكي دونك كنشوفو بيان سور مبرهنات أوكليدس. شنو كتقول لنا المبرهن؟ شوف معايا. ليكن أ من ان إيطوال و بي من زد. بيان سور خديتو ان إيطوال حيت بيان سور غنقسم عليه، دونك خصو يكون يخالف صفر. و بيان سور خديتو من ان إيطوال نقدر ناخدو من زد إيطوال، مي الا كان بيان سور عندنا بيان سور واحد العدد سالب في المقام، دونك كنرجعوا الاشاره السالبه في البسط تو سامبلومون. هو المعنى هادي ان إيطوال زد. بيان. دونك ليكن ا من ان إيطوال و بي من زد. اذا يوجد زوج وحيد كي اغ من كي فين غيكون في الزد و اغ في ان إيطوال. دونك هذا بيان سور كيتسمى البرودوي كارتيزيان. اوكي من ان إيطوال يعني هذه كامله كتسمى مجموعه، يعني كي من زد و اغ من ان إيطوال من زد فوا ان، بحيث هاد الاغ هذا اللي كينتمي لان بيان سور محصور ما بين صفر واصغر قطعا من ا. اوكي لدينا القسمه الإقليدية ل بي على أ هي بيان سور غتشوفنا غير التذكير. دونك هي بيان سور كتكتب على الشكل بي كتساوي ليا كي الخارج كوسيون، وغنضربو في أ مقسوم عليه وغنزيد عليه لو غيست اللي هو اغ تو سامبلومون. هذا هو المعنى بيان سور ديال القسمة الإقليدية. دونك شنو كتقول لنا هاد المبرهنة؟ يعني هادي غير تمهيد للمبرهنة. المبرهنة كتقول لنا إذا شوف معايا، إذا ونكتبها لكم بالازرق، البي جي سي دي ديال ا و بي راه هو البي جي سي دي ديال اش؟ ديال ا و ار تو سامبلومون، ا ومع ار لو ريست. بيان. دونك بيان سور غنعطي اولا البرهان ديالها يعني ديمونستراسيون. بيان. دونك هاد المبرهنات ديال أوكليدس تيوريم دوكليدس. اوكي دونك بيان سور من المبرهنات المهمه. بيان سور هذه غير مبرهنه، باقي ما درناش الخوارزميه. قلت لكم الخوارزميه شي حاجه اللي غنبقاو نعاودوها. اوكي بيان. دونك نعطيكم بيان سور البرهان. بيان. دونك من الاحسن نكتب البرهان هنا باش من بعد نمسحو. نعطيكم الخوارزميه هنا ونعطيو مثال هنا. اوكي دونك نكتبوا البرهان هنا. لاحظوا معايا مزيان. دونك فاش كيكون عندنا واحد جوج ديال الاعداد ا يساوي بي مثلا، ولا اكس يساوي ايكغيك باش نبعدو على لي نوطاسيون ا و بي. دونك مثلا فاش كنقول اكس كيساوي ايكغيك، شنو نقدر نبين باش نبين اكس يساوي ايكغيك؟ الا بينت اكس اصغر او يساوي ايكغيك و ايكغيك اصغر او يساوي اكس، دونك راه بينت ليغاليتي. اوكي يعني بينت المتساويه، الا بينت هاد جوج ديال لينيغاليتي، هاد جوج ديال المتفاوتات، دونك راه بينت المتساوي. اوكي بيان. دونك هذا هو يعني الهدف ديالي، اولا هذه الطريقه اللي غنستعمل في البرهان تو سامبلومون. شوف معايا، نضع مثلا دلتا بوتي دلتا هي البي جي سي دي. بيان سور لا درت هاد النوطاسيون ولا درت لكم النوطاسيون بحال هكا راه بحال متفقين، راه بحال بي جي سي دي. بيان. دونك نضع البي جي سي دي ديال ا و بي هو هذا، هو بوتي دلتا، غير باش ما نبقاش نكتب هادشي كامل، هو غرون اولا بوتي دي حتى هي، هادي بوتي دلتا وهادي بوتي دي، بي جي سي دي ديال ا و ار. بيان. دونك دي هو البي جي سي ديال ا و ار، والبي جي سي دي ديال ا و بي هو دلتا بوتي دلتا.
دونك شنو الهدف ديالي؟ خصني نبين هاد دلتا كيساوي ار. دونك الهدف ديالي، الهدف نبين بان بوتي دلتا كيساوي بوتي دي تو سامبلومون. هذا هو الهدف. بينت هذا الشيء صايب. دونك كيفاش غنبين؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا، دلتا هو البيزيتي ديال ا بي. اذا دلتا يقسم ا وفي نفس الوقت دلتا يقسم بي، وي ولا؟ دونك هادشي كيعطيني، دونك الا كان دلتا كيقسم ا ودلتا كيقسم بي، دونك يعني رجعوا معايا الاول فقره في الدرس، يعني يقسم اي تاليفه خطيه ل ا و بي. دونك مثلا التاليفه الخطيه ل ا و بي، شوف معايا بي كتبها لكم هنا. دونك بغيت انا ار شنو كيساوي ار من هذيك القسمه اللي عقلي ديك كيساوي بي ناقص كي في ا، كي في ا عفوا. دونك تو سامبلومون الا كان بيان سور دلتا كيقسم ا ودلتا كيقسم بي، دونك دلتا راه كيقسم لي التاليفه الخطيه اللي هي بي ناقص كي في ا، وي ولا؟ يعني كيستلزم لي ان دلتا كيقسم لي ار. دونك دلتا كيقسم لي ا وكيقسم لي ار. دونك شنو غادي يعني شنو غادي نقول؟ اذا البي سي سي دي ديال او ار مالو راه ميلتيبل او لا مضاعف لبوتيت دلتا تو سامبلومون. اذا يعني دلتا يقسم دي، يعني ان الا كان بيان سور دلتا يقسم دي يعني ان دلتا اصغر او يساوي دي. هذه هي اول متفاوته. اوكي بيان. نفس الطريقه مع المتفاوته الثانيه. دونك غنبداو دابا من هنا. دونك دي هو البي سي سي دي ديال او ار. دونك دي يقسم ا ودي يقسم ار في نفس الوقت. دونك هادي شنو كيعطينا هادشي؟ شنو كيستلزم؟ ان دي كيقسم اي تاليفه خطيه ل ا و ار. دونك دي يقسم، دونك التاليفه الخطيه ل ا و ار مثلا هي كيو ا زائد ار. دونك يعني كيو ا بيان سور هادي راه هي ار، هاهي كتبت لكم هنا، وبيان سور بي هي كيو ا زائد ار. يعني هادي دي كتقسم تاليفه خطيه ل ا و ار اللي هي مثلا هي كيو ا زائد ار، وي ولا؟ يعني هادي تاليفه خطيه ل ا و ار. دونك هادي شنو كتساوي؟ هي بي، يعني دي كيقسم لي بي. شوف معايا، دي كيقسم ا ودي كيقسم بي. اذا شنو غنستلزم؟ شنو كيعطيني هادشي؟ بان دي يقسم بي سي سي تي ديال ا و بي اللي هو بوتي دلتا. متفقين؟ ومنه فان الا كان بيان سور دي كيقسم بوتي دلتا، دونك بيان سور دي راه خصو يكون انفيريور ويكالا دلتا، يعني اصغر او يساوي بوتي دلتا. هذه هي المتفاوته الثانيه. دونك لاحظوا معايا، هذه دي صغر من دلتا، دلتا صغر من دي. من المتفاوتتين واحد واثنان نستنتج ان هذه صي. دونك الهدف وصلنا ليه، يعني تو سامبلومون هادشي راه هو البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي البي جي سي دي ديال كوا؟ ديال دي اللي هو بيان سور ا ار. صي. دونك بيان سور هادشي اللي كاين في هاد لا ديمونستراسيون. دونك يعني تو سامبلومون هادي المباراه مهمه. دونك دابا غنعطيو الخوارزميات اقليدس اولا اوقليدس. دونك شنو كتعطينا هاد الخوارزميه اوقليدس؟ دونك لاحظوا معايا مزيان، خوارزميات اوقليدس. دونك نكتبها بالاخضر. والخوارزميه هي مهمه. دونك بيان سور هي باش كنجبدو بي جي سي دي، من احسن الطرق باش نجبدو بي جي سي دي اولا القاسم المشترك الاكبر. متفقين؟ بيان. دونك خوارزميات اوقليدس، l'algorithme d'Euclide. Donc là, l'algorithme d'Euclide. اوكي بيان. دونك شنو كتقول لي؟ لاحظوا معايا مزيان، نفس الطريقه بيان سور اشنو غادي ندير؟ دونك يعني ا اولا بي قسمت على ا غتعطيني تو سامبلومون مثلا كيو 1 عنده غير خوارج اوكي في ا زائد ار 1. يعني هذه غير يعني تو سامبلومون يعني نوطاسيون اولا رموز. دونك كيو 1 ار 1 باش يعني نكتب بزاف. اوكي نفس الطريقه شنو غادي نجي ندير؟ غنشد ا وغنقسم على ار، يعني ا غتعطيني تو سامبلومون كيو 2 في ار 1 وغتعطيني في الباقي واحد ار 2. كذلك غنسد عاوتاني ار 1 ونقسم على ار 2، ار 1 ونقسم على ار 2 غتعطيني كيو 3 في ار 2 وغتعطيني زائد ار 3. دونك بصفه عامه غنبقاو غادي ار ان دونك غادي تساوي ليا كي. شوف معايا هنا واحد هنا عندنا 3، دونك هنا بيان سور كنزيد بجوج، يعني هنا كي ان زائد 2. هنا عندي واحد هنا عندي 2، يعني ار
غنزيد بواحد يعني ار ان زائد واحد. دونك شنو كتساوي ليا اولا زائد ار 3 هنا عندي واحد هنا 3. دونك تو سامبلومون شنو غادي تكون بيان سور ار ان زائد 2. دونك يعني وغنبقاو غاديين تو سامبلومون تنوصلوا لواحد الباقي منعدم. دونك غنوصلوا لصفر يعني مثلا هنا ار مثلا هادي وبلا ما نديرو دونك مباشرة ار ان زائد واحد غنلقاو هي كيو ان زائد 3 في ار ان زائد 2 وغنلقاو الباقي هو الصفر. دونك الباقي في هاد